ايه البنات، جبت لكم نقطة ضعف اي طفل، اي طفل، اي ذكر. هذه نقطة ضعفه علميا، علميا راهي هذه ما فيهاش كلام، معناتها علماء قالوا هذه نقطة ضعف اي طفل اللي هي ال phéromone. ال phéromone هذه يا جماعة composant كي يشمها الراجل تلعب له بمخه ولا كيفاش، du coup هكا يبدا يحس في احاسيس مش عادي، هكا تحرك له برشا مشاعر وكل شيء. راهي هذه علميه. طفله كي تشمها عادي، اما طفل كي يشمو ال phéromone هذايا يحس حاجات مش عادية envers الطفلة اللي قدامه. باهي، ال phéromone هذه موجودة في البارفان هذه. هذيا قبل ما نحكيو على الريحة نتاعها اللي هي incroyable، اللي هي mystérieuse، ما نجمش يفهمها شنيا. خلينا نحكيو على ال phéromone اللي فيها، راهي مش عاديه. فمش طفل انت تعملها هذيا ويتعدى قدامك وما يحكيش معاك ولا يوقفك ولا يقول لك عسلامة ولا au moins باش يقعد يغزر لك au moins. هذه عن تجربه راهو والله. المؤكد اللي هو عنده تأثير على الرغبة الجنسية عند الحيوانات. بالنسبة للبحوث والأبحاث عند les êtres humains ما حد شيء ما هو مؤكد. لا، واثقة من نفسها، مش واخد بالك؟ برفان تحكي عليه ب 60,000 على فكرة. طب حد فيكم يكلمها بقى، بلاش انا اكلمها. سيد زياد، العلم فما حاجة منها الحكايه، وانت chimiste ايضا معناها. هو ثابت بالنسبة للحيوانات. المدارس باظت يا جدعان. لكن ما هوش ثابت التاثير نتاعو بالنسبة للبشر. اسكت، ده انا بنورك، ده انا بنورك. استر يا رب، انت جيت لي منين؟ جيت لي منين؟ عندك توضيح زياد في الحكاية هذه؟ إيه، في الواقع صديقنا الدكتور فتحي المسعودي مين؟ من لندن، من بريطانيا، اللي قاعد ديما في يتبع فينا، هو من المتابعين الاوفياء، ونوجه له بكل التحيه. دكتور فتحي المسعودي يقول لي راهي القصة حقيقية تاع ال phéromone هذايا، ويقول لي راني عملت برنامج في الBBC عن هذا الموضوع وهو يؤثر في الجنسين. معناها البارفان كي يصدر عنه معناها المادة هذه يعني تعمل حاله انجذاب ما بين الجنسين، يعني حتى في البشر راهو عنده تاثير. مسألة علمية يعني. نعم. معناها ما فماش علاش البنية تتعرض لحملة التنمر والسخرية هذه en fin de compte، وقت اللي واحد يمشي يدقق ويشوف ويبحث يبحث ولا. انا ما قلتش عكس هذا، قلت كي ثبت. لا عاد ريش انت عفست فيها وكذا. لو انت بني ادمه صح وبتحسي روحي في نفسك بالحل. je suis sûre يا جماعه، je suis sûre اللي الفازة هذية متاع الطبيب كيفاش جاي وعطاني ان الحق كان صارت في برنامج فيه مونتاج ومش direct، راهو بنحاها، راهو نحاها، خاطر هما عفسوا فيا قد ما يحبوا. وهكا راهو يصير في البرنامج، في اي برنامج تشوفوه تلفزي والا bon اذاعي ما ينجموش خاطر direct، راهم يجيبوا لك عبد ذكية مكستم comme si هكا فاهم كل شيء وقاري وكل شيء، يبدا يكذب واحنا نصدقوه. انا صدقت، تعفسوا فيا قد ما حبوا من الاول، انا واحدة من صدقت. انا ما نجمش نعمل مونتاج، الله غالب ما نجمش نعمل مونتاج على خاطر كل شيء en direct، كل شيء صحيح. heureusement احنا توانسة فايقين، معناتها ما يغرونيش هكا العباد بال costume والدنيا. donc ربي موجود يا جماعة، وهذا signe حبيت نفيقكم اللي ما عادش تصدقوا حتى شيء، يجيب لكم اقوى، ما تصدقوش، ما تصدقوش اقوى costume. donc voilà هذا شنو يصير بالضبط. نحب نوصلكم message اللي stop اللي صاركم اليوم. راجل نطق، راجل عالمي، عالمي في l'Europe يخدم، ما نذكرش وين، من نطق الراجل قال راهي الطفل اللي تخدم فيه صحيح، الكلام اللي قالته صحيح، فاش قاعدين تعملوا؟ مش حكاية des costumes، مش حكاية statut هاو chimiste. الراجل نطق قال arrêtez، même pas يعرف ولا نعرفو، قال يزيو. معناتها انا déjà كي نخدم على حاجة راني نقرا عليها، راني قارية، راني anesthésiste، معناتها je suis scientifique، معناتها نفهم اش قاعدة نقول. كي نقول لك حاجة علمية كما قلتها في ستوريات نعرف شنو نقول، عندي مليون abonnés راهو، معناتها مانيش باش نحكي n'importe quoi، نعرف شنو نخرج من فمي، عندي طب اصحابي، عندي نعرف شنو نعمل، نعرف شنو نعمل produit قبل ما نحكي عليه نفليه فليين. donc arrêtez بالحق اللي صارلكم اليوم، ان شاء الله تشفعوا، ان شاء الله تشفعوا به، وما عادش تجبدوا عباد من غير حتى سبب بكيك. اخر حاجة يا جماعة، تصفيقه لك ال journaliste، j'aurais aimé خاطر هي الطفلة الوحيدة غاديكا، j'aurais aimé تكون الطفلة هذيك هي تكون معايا مش ضدي. تصوروا فما راجل بركة معايا. راجل جاي معايا، هي ضدي وتحكي بتسميم وتحكي comme si هكا حاجة مش عجبتها وعافسه. ادخل فجاة في l'émission كيفاش تحكي هكا، في حاجة تحكي فيها مش normal. رانا من الاخر عدوة المرأة هي المرأة، ما تحكي معايا حتى حكاية. c'est confirmé توا، c'est confirmé. وهاي اللي عملته اليوم وين وصلك، هاي اللي عملته اليوم وين وصلك. بوسه كبيرة.